قول لي واسمك؟ ريان، يونس، يوسف، سيداي، يانيس، حمدان، هشام. شحال في عمرك؟ 9 سنين، 12 سنة، 11 سنة، 9، 10 سنين، 9 سنين، 13. 13. واش راك حاب تولي كي تكبر؟ Architecte، footballeur. واش راك حاب تولي؟ Footballeur. وشنو؟ Footballeur. وشنو؟ يلعب بالون، طيار، مهندس معماري، بيطري. انا حاب نولي عسكري. عسكري؟ علاش؟ هكذا باش ندافع على الوطن. نحب نكون كيما والدي parce que نحب الطيارة، نحب نطير في السماء، نحب نشوف البلاد، نحب parce que هي مهنة مفضلة. نحب الحيوانات، médecin. حاب تولي médecin، علاش؟ باش نداوي الناس. انا حاب نسوق طيارة. ان شاء الله تكبر وتولي تسوق طيارة. ودركا ن présenter لك رانيا. واسمك؟ لا. سلام. وشنو؟ مساء الخير، صافي. قول لي واش عجبك في رانيا؟ شابة، الله يبارك. واش عجبك فيها؟ شعر. وشنو؟ شعر، شعر، شعرها، وجهها، ولبسها. عينيها. عينيها. كلش كلش صباح، عيناها بني. ضحكها، سي ضحكها، دير لها grimace. ودركا اضربها بكف، اضرب، ما تخافش ما تخافش، انا قلت لك اضرب ما تخافش، اضرب اضرب، واش راك تستنى؟ صح نضربك. اضرب ما تخافش ما تخافش، انا قلت لك اضرب ما تخافش ما تخافش، اضرب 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 اضرب. لا. اضرب كاع واش تقدر، اضربها اضربها بكف، اضرب واش راك تستنى؟ اضرب كاع واش تقدر، يضرب. ما نضربكش. علاش ما حبيتش تضربها؟ مسكينة طفلة، ما نقدرش. علاش؟ نحق ما نحقرش انا البنات. ما نحبش نضرب، انا مسلم وما نحقرش نصح. علاش ما حبيتش تضربها؟ هكا كيف نضرب طفلة؟ نحقر طفلة parce que عيب، عيب عيب تضرب طفلة. كان طفل normal تضرب، لا طفلة لا لا عيب.